الله معك. والله العظيم الهم قبل أن يقع في قلبك الله يعلمه. والله العظيم قبل أن تشكو يعلم الله الشكوى، وقبل أن تسعفك الكلمات يعلم الله ما هي الكلمات، وقبل أن تنزل تلك الدموع الحارة من شدة الهم والغم يعلم الله عز وجل عدد تلك القطرات. أنت تتعامل مع رب كريم. الله عز وجل يقود لك الأسباب ويقود لك العظماء وأنت لا تعلم. ربما أنت تضع من قدرك، تضع من نفسك، تقول أنا من أمام رب العباد، ولا تدري أن الله عز وجل شانه يقود لك أحدا لينصرك أو يعلمك أو يؤدبك وأنت لا تعلم.